Welcome everybody in What About أو أهلا بيكم في ماذا عن. النهاردة في الحلقة التانية هنستكمل أخبار Fast and Furious، وكان عندنا 3 أسئلة كده في نهاية الحلقة الأولى هنبتدي إن احنا نجاوب عنها. أول سؤال كان عندنا هو إزاي تم تصوير الجزء السابع من سلسلة Fast and Furious، وكان الممثل بول ووكر توفى أثناء تصوير الفيلم. المعلومة الخاطئة اللي ناس كتير جدا عارفاها ان بول ووكر مات اثناء تصوير الفيلم. هو فعلا مات اثناء تصوير الفيلم وكانوا خلصوا تقريبا تلت التصوير، لكن هو ما ماتش اثناء التصوير نفسه. يعني الحادثة اللي حصلت ما كانتش مشهد من ضمن مشاهد الجزء السابع، لا دي كانت حادثة خارج تماما للتصوير وبعيدة جدا عن التصوير. واللي حصل في الحادثة دي ان بول ووكر ما كانش حتى سايق العربية، هو كان راكب العربية وحد جنبه هو اللي سايقها، وحصلت حادثة قوية جدا وتقريبا ما لحقوش حتى ان هم يوصلوه للمستشفى لانه كان توفى بالفعل. طبعا بول ووكر كان ابتدى السلسلة معاهم من الجزء الاول لحد الجزء السابع، يعني كان ممثل اساسي، ما كانش ينفع ان هم يستغنوا عنه ابدا. ما كانش ممثل مثلا ضيف شرف لمدة جزء او جزئين، لا ده كان ممثل اساسي. وهنا جه دور التكنولوجيا ان هم يستخدموها علشان يبتدوا ان هم يكملوا الفيلم بعد وفاة بول ووكر، وده اللي خلاهم يستخدموا تكنولوجي او خاصية اسمها ديجيتال ويتا. ديجيتال ويتا هي عبارة عن ان هم بيجيبوا شخص في نفس مواصفات بول ووكر من حيث الطول والعرض ولون البشرة ولون الشعر، وبيبتدوا ان هم يحطوا نقط سودا كده على وش الشخص دوت ويبتدوا يصوروا بيه. وبعد كده في مرحلة البوست برودكشن او في مرحلة الايديت او اضافة الجرافيكس بيبتدوا ان هم يعالجوا الملامح ديت ويخلوها بول ووكر. طبعا في الحالات اللي زي كده بيبتدوا ان هم ينزلوا اعلان عن حاجة زي كده ويشوفوا مين اكتر واحد بينطبق عليه مواصفات بول ووكر. لكن في حالة بول ووكر كان عنده اخين، والحسن الحظ كان في اخ فيهم شبه بول ووكر جدا من حيث الطول والشكل والملامح ولون البشرة، فكان هو تقريبا في معظم الاوقات او معظم المشاهد كان بيمثل بدل بول ووكر، وبعد كده بيعالجوا الملامح والصوت في مرحلة المونتاج او الجرافيكس كانوا بيعالجوا الصورة. وديت يعني بعض الصور من الجرافيكس او السنس لتنفيذ الويتا او تقنية الويتا، يعني علشان يبتدوا واحدة واحدة يغيروا الملامح. بول ووكر توفى بالظبط بعد ما صوروا التلت الاولاني من الفيلم وتبقى التلتين، فطبعا ما كانش ينفع ابدا ان هم يعيدوا التلت الاولاني من غير بول ووكر، ولا ينفع يكملوا التلتين التانيين من غير بول ووكر، فعلشان كده لجأوا لتقنية الديجيتال ويتا. تاني سؤال كان معانا أسباب عدم مشاركة ديوين جونسون أو ذا روك وجاسون استسام للجزء التاسع من سلسلة فاست أند فيريوس. هل هي صدفة ولا كان في أسباب؟ لا طبعا هي ما كانتش صدفة، كان في أسباب، لأنه حصل خلاف بين فان ديزل وديوين جونسون أو ذا روك، والخلافات دي ابتدت تظهر أكتر بعد الجزء السابع. في الجزء الثامن كان بالفعل كان في مشاكل اثناء تنفيذ المشاهد في الاجزاء اللي قبل كده، وان كان فان ديزل معترض، لا انا ما اتضربش في المشهد دوت، لا انا ما يحصلش معايا كده. طبعا كل الضرب دوت كان بيحصل يعني تمثيل مش بجد، بس هو كان عنده مشكلة في النقطة دي ان انا نجم كبير ومش قابل حاجة زي كده. وعلشان كده هنلاحظ في الجزء الثامن من السلسلة هنلاقي ان المشاهد اللي بتجمع فان ديزل وذا روك مشاهد قليلة جدا، يعني وليكن مشهد في بداية الفيلم ومشهدين تانيين في نص الفيلم والمشهد النهائي للفيلم، وما كانش فيه اي مشاهد اكشن بتجمعهم، ما كانش فيه فايتنج او ضرب بينهم. والشركة والمخرج كانوا حريصين على النقطة دي علشان ما تحصلش اي خلافات او مشكلة بينهم مرة تانية. فشركة يونيفرسال قررت ان هي تاخد جاسون استسام وذا روك، بما انهم كانوا ثنائي ناجح جدا والناس كانت بتحبهم جدا، خصوصا ان هم كانوا بيعملوا نوع من الكوميديا والاكشن مع بعض حلو.
الشركة استغلت وقالت ان هي تخليهم في سلسلة منفصلة وهي هوبس اند ذا شو. وبالفعل الجزء الاولاني نجح جدا، وهم حاليا في تجهيز الجزء الثاني، وقريب جدا هيتم نزوله السينمات. الخبر الاخير او السؤال الاخير، ودي بقى بعتبرها مفاجأة الحلقة فعلا، وهي ان جون سينا شفناه لأول مرة في الجزء التاسع في سلسلة فاست اند فيريوس. الحقيقة ان جون سينا ما كانش هو المرشح الاولاني للسلسلة، كان في حد مرشح قبليه ان هو اللي ينفذ الجزء التاسع من سلسلة فاست اند فيريوس. والمفاجأة ان هو توم كروز كان هو المرشح الاولاني لسلسلة فاست اند فيريوس في الجزء التاسع بدل جون سينا. طب ايه اللي حصل خلى الدنيا تبوظ؟ اللي حصل حضراتكم ان كان في اعتراض من فريق العمل على توم كروز. طب ايه سبب الاعتراض ومين اللي كان معترض؟ الصحف العالمية كانت بتتكلم في هوليوود ان السبب الاكبر او اللي كان رافض اكتر كان النجم فان ديزل. طب رافض ليه؟ هم فسروا الموضوع ان هو لان توم كروز ياخد الاضواء عليه، خصوصا ان هو نجم مشهور جدا، فكان قلقان شوية ان توم كروز يخطف الانظار ليه. بالمناسبة ممكن ناس كتير جدا تقول طب ما فان ديزل ناجح، ده سلسلة فاست اند فيريوس ايراداتها اعلى بكتير جدا من سلسلة ميشن لتوم كروز. خلينا نقول حاجة مهمة جدا، لو جينا قارنا بين توم كروز وفان ديزل من كل حاجة، لا توم كروز مشهور في العالم اكتر من فان ديزل. يعني هنقول حاجة مهمة، لما نيجي نقارن بين نجمين ما نقارنش فان ديزل بسلسلة فاست اند فيريوس، لان هو كان معاه ذا روك ومعاه وديوين جاسون وبول ووكر، وكان معاه نجوم كتير جدا غير الفريق كمان. لكن لما نيجي نقارن مثلا فيلم الفان ديزل لوحده وفيلم لتوم كروز لوحده، هنلاقي ان توم كروز هو اللي بيكسب اكتر. وكمان لو هنتكلم مثلا في الاجر، هنلاقي ان اجر توم كروز تقريبا من اعلى الاجور في العالم، يعني اجره تقريبا بيوصل لحد 53 مليون دولار في الفيلم الواحد. طبعا رقم كبير جدا. فان ديزل يعني تقريبا حتى ما يوصلش لقربه، يعني ما نقدرش نقول فان ديزل مثلا 50 مليون او 45 مليون، لا في فرق كبير جدا شاسع بينهم. المهم يعني ان الفريق العمل احترم رأي فان ديزل وقرروا ان هم يشوفوا بديل، وكان البديل جون سينا. وبكده تكون انتهت اخبار الحلقة بتاعتنا، وهنتكلم عن توم كروز المرة اللي جاية، وعندنا شوية كده نقط هنتكلم فيها عن توم كروز هنتكلم عنه عن الجزء اللي جاي من سلسلة ميشن امبوسيبل. الجزء خلص تصوير ولا لسه؟ ميعاد نزوله امتى؟ كل ديت اسئلة هنجاوب عليها بخصوص الجزء اللي عليه الدور من سلسلة ميشن امبوسيبل. وهنتكلم عن الفيلم الجديد اللي بيجهزه توم كروز. هي طبعا الحلقة اللي جاية فيها مفاجآت كتير، بس من ضمن المفاجآت ديت ان توم كروز بيجهز لفيلم هيتصور في الفضاء بالفعل، يعني الفيلم هيسافروا للفضاء بجد ويصوروا في الفضاء. وفعلا تم التعاقد مع شركة ناسا الفضائية، وحاليا شاف مليونير او ملياردير علشان ينتجلوا الفيلم، وبيجهزوا حاليا سفينة فضائية خاصة لتنفيذ الفيلم عشان تسافر للفضاء. والمفاجأة بقى مين الممثلين اللي معاه، كل ده هنعرفه ان شاء الله في الحلقة اللي جاية من What About او ماذا عن. لو في اي اسئلة او اي مقترحات او اي حاجة حابين نتكلم فيها تقدروا تسيبوها في الكومنتس، واحنا هنرد عليها في الحلقة اللي بعدها على طول.